حياكم الله من اربيل. اليوم وي مؤتمر سامسونج لاطلاق احدث هواتفها، راح ينطلق ال Z Flip وال Z Fold، اضافه الى ساعتين واضافه الى سماعتين. لكن الخبر الاكيد انه ال ring، الخاتم، ما راح يتوفر داخل العراق حاليا، لربما بالاشهر القادمة من الممكن ان يتوفر. تعالوا اليوم بتغطيتنا لهذا الحدث، تعالوا. دا يشرح على التقنية الجديدة، طريقة البحث تغيرت. أي منتج أنه مجرد ما نحاوطه بدائرة، فالذكاء الاصطناعي راح يبحث بشكل رهيب وينطيك كمية اقتراحات جدا كبيرة بجوجل. العراق أول دولة عربية راح تتوفر بها الأجهزة ابتداء من يوم 10. Galaxy Watch 7 راح يكون سعرها 199 دولار، راح يكون سعرها 399 دولار، راح يجي بثلاث الوان، الذهبي وال silver والاسود. الحرارة إذا استمرت باللعب لفترات طويلة أكثر من 3 ساعات أو ساعتين، راح تقدر أنه تستخدمه بكل سلاسة. Wait to watch Sunny this summer. In fact, it'd be fun to throw a watch.